اليوم نهار تاع اليوم رانا في السوق، اليوم رانا نهضروا على صحاب الرشله هادو ما بقاوش يكملوا. دروك انا دروك دخلت السوق سمعت انا غير قدره قنينه طزه، بنادم وصل روحه تيسمي روحه طزه، وهذا طزه هذا ما يقتل والو. القدرة هذا مدريه راه في مدينة جديدة، كانوا يخافوا منها يقبضوا الحمد دخلوا مدينة جديدة. برا يضرب بصح كي يجيبوا ال fourgon يهرب، هيا يضرب ال fourgon. طزه داوه راه في الخيتر. numérique على بالك. صحاب الرجله تكمل صحاب الرجله، كل كسره ورقد. وهذاك دقه هذاك يقول لك الميزان خفيف مرتب والمقلق ما يخدي صوالح، والرجله يكتلوهم والعقول في راحة. اللي خاف سلم والرقبة يكتلها جايح. كل حاجة تجبر غير عقل ما يتجبر. الانسان اللي يفهم مع الحمير هذه ما يتمشاش مع الحمير، راه اغبياء يضرب الخدمة بوشيه، هذا غبي ماهوش قابس. تسمى الحمار خير منه فاهم. هذا يدير المشاكل. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك غبي عادو نفسه، يعني ما يخممش غير قاوري على ما يضربش واحد بوشيه، خاطر خارج تقرب. انتم ماشي متقبين كي تبنوا سكنه ندير فيها غير بيسيات عقلية تاع خرق. عليها راكم في الخرق. والقاوري من يبني سكنه يدير jardin، يدير piscine، يدير مكتبه، خاطر متقف القاوري. القاوري من يبني سكنه يدير ورد، يدير jardin، verger، يدير هيا. وانتم ديروا البيسيات خاطر ماكش متقفين. الثقافة تلعب دور. القور من يبني سكنه يدير مكتبه، يدير jardin، يدير la maison de chien، ال berger، يدير caniche. وانتم لا، انتم ديروا بيسيات. دير WC تاع الدير، WC تاع الضياف، و WC تاع المرأة تاعك تاوية تخرا تاوية، عقلية تاع خرا. على يقول يقول ما يعايروكمش، يقول لك les Arabes le caca. ودي يا جزائر ماشي مليحة، الجزائر مليحة انتم ما قريتوش. يجي ما فرنسي وحديده ويوري لك البترول تحت زكوك ويخلص 600 وانت تخلص 200. شكون اللي fort هنا؟ مروك fort عليكم ثاني، مروك يدير مازوت يعطيكم الزطله، fort مروك fort عليكم بزاف، ويقول fort عليكم بزاف. انتوما واحد لا الواحد، التماشير والنميمة، وجزائري ياكل في جزائري، شاوي، الزيري، عروبي، معسكري، وهادو تعقنوا. هذا التعقين هو اللي وصلكم كيما هكا. والوزارة هادو ثاني قاعدين يتعقنوا علينا. عبد القادر كاع، عبد القادر وزير هنا داير سكنه هنا وسكنه في اسبانيا. ايه اللي قال لك خدعوني خدعوني. رواكم بركم التعقين. عبد القادر اللي قال لك خدعوني خدعوني الرجله. واحد قال لك خدعوني، الرجل هذا غير ضربوه، هو كاع ما يضربش. هذا رجله يضربوه غير هو يضربوه كاع ما يضربوه، يقول لك خدعوني. وين انت كاع ما ضربت خطره كاع؟ قال لي لا، قال لي خدعوني. يا طزايا وقنينه وخلاص ضربوه قنينه، قنينه جاي يدير هذا يا خويا السراويل. رجله كي دايرة يا خويا غير سراويل. وطزه يا خويا من بعيد، طزه طزه à distance correspondance. كاينه طزه انا البارح سمعتها طزه، بنادم يسمي روحه طزه. البارح سمعتها انا طزه قدره مدريه وقنينه، صاحبهم جابوه هنا. ايوا احنا اش نقولوا؟ انتم بلادكم شابه واه، وانتم ما قريتوش. وين فيها دوسيات تاع ولاكم الله يرحمه العلم الله يرحمه 800 الله يخليك. باقي بودبليقه مرتوه، بودبليقه ثاني ما يديش عليكم. انتم حبيتوه حبيتو بودبليقه، انتم مدينة انتم بودبليقه، بقى بودبليقه مرتوه. وهذو اللي راهم ينبحوا هنا في ال marché تقول عليهم؟ واحد ما يدير عليكم رئيس البلدية ولا رئيس الجمهورية. اي هذو اللي راهم ينبحوا في ال marché تقول عليهم؟ وهذو اللي راهم ينبحوا هذو ما فيهم حتى فايده. الناس تبيع بالعقل ماشي بالزقه. خلينا من البيع على المشاكل وكاع زومبلو. المشاكل هادو ماهمش عاجبيني، ماهمش عاجبيني. عجباتك غير مدريو. انتم اللي دمرة فيكم مات. وهذه هي الجزائر. الجزائر راحت تبي. انتم الشعب هبل، يتمشاو يهضر وحده. الله يهديكم. واش خصو الشعب؟ هذا تقطع العلم. جاهل جاهل، احنا عندنا شعب جاهل. المستقبل تاع الجزائر كيما نقولوا مش مثقف. مش مثقف كاع. حاجة صعبة فوق الارض هي التبلع. يصوموا كاع هكا. حاجة صعبة فوق الارض شايله تبلع تبلع. قول لي صح يصوم. انا يقول لك اذا خاطبك الجاهلين قولوا سلامه وعاملهم بالتي هي احسن. يعني قال لك نص من بوشي يجبد اليوم. وانا لا يتمشاو عليه. ايوا المستقبل كي ايوا داير. تسمى دوك خمكم. آه. قاوري تمشى معانا. ايوا. انا كون قاوري ولا جابوني تمشى معانا. ايوا. خاطر متثقف ما يجريش وبوشيه. واه. صنع طيارة، صنع الواطه، يخترع. ايوا. يصنع لك les machines les portes. يجريسيك. ايوا العربي. العربي احنا الراس. شين. مبوشي. بوشيه، حسيد، خيانة، بوشيه، هم مستقبل. اولا الرسول صلى الله عليه وسلم دار التجارة مع اليهود، خاطر مخاخ. ايوا المولود النبوي على لا غير تجارة المحرقة. معاهم. انا معاك. المولود النبوي نسمعوا غير المحرقة ما نشوفوش حاجة اخرى كيفاه.